عزوز سلامتنا تقبلوا نايز يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحوا نزوان زدنيم زيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز بول حبريتاتات نابيتو مستعانو اقدموا ملقتو يدما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نايز يوتيوب channel سبسكرايب بمغوار نايدول ملكت متواقي ترسعوم ابز حج ساعات بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب اب ايران زحازو قوام علاو غيرمالو مريت ايران باغار سراويت كقواصاصورينا كم بزح ندادينا بهاجرنا كنقعزينا نا إيران دسيت كارغ دحر حجيني أمريكا خدكونيا وريرا كحزا كبلو تحني مالوم نزل شعبو بزح سراويت أمريكا نابتو زوبا زقات ولو مخنات بزملكتون مرخب تحفاشات تصابات حيزاني وصالوم كنتات ناب حدغنيا انفتي يمرحو ابزلو لابز حج ساعات إيران لومليتي كبيت زتباله متقعت فنيالام نزل شعبو بزحات نفرت أمريكا حاله قدات كم زوردن تحبيرو لهم إيران ونكمو بزل على خنتات بحيل اير اسرائيل لومليتي كم زتهارمت تصبطيبو لهم ابتو زوبا وطرتات ابز عرقلو ابز حج ساعات كابز مرصوات حيزوم كساب حجي بمرخب تحفاشات قريبوم ترايم زيفلطو نا ايران حدوش اياتولا مجتبى كاميني سالساي مغلصيوم اوصيمالو مغلصيوم بنايت هاجر بيراو تلفزيون تمحلاليفلو زرزر حبريتا زسمعكم كخونيم بتخالي وغن كبرا سمعتي كويت مغلص اوصيالم كويت عابي متقعتي دحر منغادا منيستر غودات وصا كويت ليغ عرب زتبهاله غجلم مويتي بزبد دحر مغلاصوم نعنا نمحلاو ايكالكومن نهر مالنا نعن ولنا كبلو تزاريبو مالوم از دما متقعتات ايران هاجرات عرب مغم معكم زفترلنن زملختي تباهيللوم ات غوداي كابت زتحاسبن العلي زوا وطرتاتنا حيله نخمت غيرلوم متقعتات يفصملو ات خويناتون قاصيل يركبالو زرزر حبريتاتات كم زسعب كقربلكم حبيرنا نكتاتل بفلمام بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب نا ايران مريت بورار كقوصاصرو كم زدليون نا ايران ندادي كم نا فنزويلا ناب هاجروم كغعزو كم زدليون وطنوم بقلع تزاريبو مالوم بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب مس غازيتا فاينانشال تايمز ابز كيدو قال معتت امريكا نا ايران ندادي كتوسدو كمتدلن نزد ما قندنا ايران ماخل نداد زخونت دسيت هارغ ملو بملو باغار سراويت كتقوصاصرو كمتخلن بقلوع مرخب تحفاشات علاو غيرو مالوم ازوت انهم امريكا ناي فنزويلا مراحي نيكولاس مادرو اب تحت قيد دحر متوا نايت هاجر ناي نداد اندستري نزيت وسنه اوان مقوصصار كم زوسنت كله اب ايرانون بتمساسالي كتوسنيا ناي ايران ندادي يلينا يكبليم تسميعم زلوم بريزيدنت ترامب امدرو امن تزاربوم تحقي تزارب انت دايلكمني ناتي وطن ني ايران بمسنكال ناي ايران ندادي ناب امريكا ناغعسكا موساديوم كوينو غنا اب امريكا زركبو حدا عايشو بوليتيكانياتات نزن متاي تغبر يبلنا لو انا عايشو كبلوم طرح يزدلي بزبل وسيخوم غليص امريكا بالوم واننتا ايران زخونت دسيت هارغ امريكا ملو بملو كتقوصاصرا ديا بزبل ابز تحتتلو وان ايراناويان ابتا دسيت منم عينت حال زخونه ناي مكلخال عقبي دحر حجي ايكلومن نحنا ازيو بزح زلو سراويت ناتولنا اتا دسيت ملو بملو كنقوصاصرينا دحيرو اتا دسيت تمام ناي امريكا كتكونيا كبلو تسمع مالو نزي سيعبو بينتاغون مريت ايران مقوصاصر زسلطنو 10,000 وتادرات نابتو زوبا نخوافرو تازاز كم زحلفون مرغب تحفاشات ابصيبان الوام كساب حجي لعلي 2,200 زخونو مرينات حويسو 3,500 وتادرات نابت خبابي كم زبصحو زتتصبصبه خوينو توساخ 2,200 مريناتن باشاحت غصرو ابالات كوماندون نابت خبابي يمرحو كم زلون تغليص يركبالهم امريكان اسرائيلن بحبار اب ايران زخفتو خوينات بزملكت بريزيدنت ترامب نغازيطنياتات ابزابو مغلصي اتو خوينات وشت ايران ناي سرعت لوطي كم زبصا اويجو مالوم قدم حجي تدراديرنايم مزين فلط حدش سباتي ززرارب زلخو كبلو بريزيدنت دونالد جي ترامب غليصو مالوم اوشت ايران زكايد وزلو بزملكت حدش نغر وانتزاريبو مالوم قدم حجي يزاتا الخو كامبال بزحلفم مسمن يزتيو كم زلو كام مغلاص تقطيبوم زصنحو بريزيدنت دونالد جي ترامب منغس ايران يزتي لخون بزبل مغلاصون زتفلاليو بعال سلطانات ايرانون تخونتات منصاغوم كمون امريكا مسغز ارسات درادرلا كساب زبلون بصيحم نيرمم حجغنا بريزيدنت دونالد جي ترامب كم زبلوم اوشت ايران ناي غزاز الوتي حج كفطري بزبل دحر مغلاصوم دردر زكايد زلخو قدم حجي مزيفلطو حدش مزخونوم زتفلي سباتي ززرارب زلخو يلومالو ازون كم ناي سرعت لوتي زقطروم حدش منغستي اب ايران تصبيو كبلون تسمع مالوم
بموسخ مس إيران أبسممع نمبصحهم رجزانيا كم زخون بمملخات أمريكا كساب حجي 13 علامات زدبدبت كوينا ناب 3 زتصقو علامات كم زترفواون بريزيدنت ترامب أمغلط يوم وسيغا مالوم إيران نتخوينات دوز بالسممع نخد قبل تازي كوينو قنا بحيلي كبيتني أمريكا متقعتي كم زوردان كساب كتصالي أبريل 6 ناي مودا تاوسانا نختفلتن ناي جلزي قدب كم زهابواون تقاليتلوم بتغالي وغن زوردا زولو متقعتاتا مكلخالة تركب إيران أما خلاي مبراق أبزر كبرو بحطات أمريكان ناي أمريكا معسكر سراويتن كبيد عنوات زوردا متقعتي فتيما تركب علم أب سعود عرب زوردتو متقعتي ناي أمريكا نفرت وغن ملو بملو كمز حمششت زريو ناي ساتلايتا سائل علاو غير علم أب سعود عرب أبزر كب ناي أمريكا معسكر حيل أير بزتفت أمنا إيران حال متقعتي ناي أمريكا وتهدراوي ما أززن مقوطات أرنزو خونا نفرتات كمز تهارمم حاكنتهم زترقاقت سأل وتيمالو إيران زوردتو حالا كبيد المتقعت زريو نايسات لايتا سلال زتزرقو خوينم BBC أبزو مسال أكيد بزبلو متصري كوانا ختما سعود عرب رياض دوبوبا ومبراقم 100 كيلومتر رحيقو أبزركب لعل سلطان معسكر حيل أير أمريكا زتوسد نايسات لايتا سأل مخانون أرقاقيتلهم دحرت متقعت حدا لعلواي بعل سلطان أمريكا نرويترز إيران أبلع لمعسكر حيل أير أمريكا بزفصمتو متقعتي كلته بخبير زقوسو لحاويسو 12 أمريكا وتهدرات كم زتوغد تأمينو مالوم إيران اب سعود عرب بزفصمتو متقعتي كلته 170 مليون أمريكان دولار توتن عبايني أمريكا اي سيريز تبهالت نايسليا نفاريت ملو بملو كم زتحمششت بتوم بعل سلطان أمريكا مسكيرو مالوم اب يمن زركو حيلتات حت بوغنم ناب اسرائيل لومليتي بالستيك مسائلات زتكوس خوينم ازوتري عالم لخاوني حيل ميزان بزلع خونتات كم زقاددو تنتن تقليت أمالهم بزي مخنيات واغانا نادي أب حد والحت راح لعلي 500 مئتاوي توسخ بمراي نا إسيا برينت زي تتصاري ندادي لومو ليت ببرميل 116 دولار كم زبط حيام قليت أمزلهم إذا خمزي لون كله كويت كنت عز سمعت كينا ليق عرب منم زي حجز حبرتي وكتب الوقي سلام أما خلاي مبراق أبزل وتري أمريكان إسرائيل بحبر أبل علي إيران حاون تزنبا إيران بوغنا مس أمريكا يتحبر اللوا زبلتن هجرات تزوبا إن قطعت كت إلى لم هجرات تزوبا لومو ليتون كبيد عنوة أنجدان اللوا نزس عبو عما بال 116 أخي باليق عرب بناي فيديو كونفرنس تساتفو منستر قدات واتساي كويتن شيخ جهرة جابر المحمد ليق عرب حجز له هتصوص نايت زوبا شجر كتصوروا بزي مخالوم ليق عرب زموتايو متخبنا من محاجز يبلون نيران ككلا زي كاله حبرتي قبلوا نقيفه مالهم منستر قدات واتساي كويت إيران أبلع لي هاجرات عرب تكايدو زلا خوينات كاندي مخنات بزبل دحر مقلاتهم إيران أبتو زوبا أزيم بوزحات ميسائلاتن سو ألبو نفرت دروناتن تتقيمم أب كويتن كالوت هاجرات عرب كبيد متقعت تورد الله إلى مالوم أزينا إيران تكبر علم لخاو حجز التحاسيو ناوشت سلام نمنوات زتقرت أنا قبر شبران تفاتنا كايداي دحر مبالوم كويت نجزا رسانا يمكن خال مسلا لوام تتودي إننا أبتو خوينات متنبارنا زي ترفي قبل تسمع مالوم بتخالي وغن وتر ما خلاي مبراق تقاديدو زحادر خوينو حيل اير اسرائيل ابوانا ختما ايران تهران ابزر كبوناي منغستي ايران وسنت تكالات سفيح متقعت كم زوردم مكلخل اسرائيل بعلا فليتلوم نز كبيد متقعت سعيبو مرخب تحفاشات ايران ابستفلالي خبابتات تختما حيل الكتريك مول بمول كم استقارت صون صبصيبو مالوم اسرائيل اينوت زتفليون نايتغزا اسرع تحستوتات كم زهارمت زرزر حبريقتا ولا كوات زيابت اتمتقعتين ايران وتهدران بوليتيكان ماخلات علامه زغبر كم زخنون ولا كوات تغلصت قندمانه الكتريك تحت قرصتات هاري ما ختكون كم تخيلي تغليصو زلم ازو خمزيلن كولو ايران نزوردا متقعت هصص غبره ملس زهابت كوينا مكلخل حيل اسرائيل كاب ايران تتكوسو بزحي بالستيك مسائلات كم زللي بمغلاص اب يروساليم كبابيان نحدغا وان متنققتا سيرانات كم زتسمعو تصبصيبلهم ازينا كلتين هاجرات قطتاو ناي مسائلن ايرن متقعت مقيار اتو زوبانا بزي قارص سفيح خوينات كم زشممون تصبصيبلهم اذا بزخونه الاوان نايات ولا علي كاميني زتكو ودي آيات ولا علي كاميني زخونو مجتبا كاميني كساب حجي بأكال ولا كوات زي ترأيو بشموم قناتو وساخي مقلت وطيلهم نا إيران لعلوية مرحي مجتبا كاميني نا عراق هزبن أبوتات هايمانوتن أبلع لي إيران زورة دمتقعتين نزرعي وقوام زمسكنو له حدش ملقتي بمرقب تحفاشات إيران تم حلالي فلوم مرقب تحفاشات إيران كم زتبطبو انتخوين ازي بسم لعلوية مرحي زتلأخ ملقتي نحدن عراق بعال سلطان تواهي بيلنا اللوام يخونن بر مجتبا كاميني كابور حمقابيت مجمرتا ناب سلطان كاب زي دبل وانات حيزو بركت زبالو ناي صحف ملأختات بشمو مالاكوا توتو كساب حجي جن بأبكت تافن وخونه بأكل نهز بيتار عيون
እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ግብፂ ፀዓት ንምቁጣብ ኣብያተ ምግቢ ብእዋኑ ክዓፅዋ ኣዚዛሎም ብሰንኪቲ ኣብ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ዋጋ ፀዓት ብምውሳኹ ኣብ ግብፂ ኣብያተ ምግቢ ድንኳናትን ኣብያተ ሻህን ብእዋኑ ክዓፅዋ ተነጊርወን ኣሎም እተን ህዝባውያን ትካላት ካብ ዝሓለፈ ቀዳም ጀሚረን ንሓደ ወርሒ ሰዓት 9 ናይ ምሸት ማዕፅዎን ክዓፅዋ ተነጊርወን ኣሎም ብዘይካዚ መንግስቲ ግብፂ ፀዓት ንምቁጣብ መብራህቲ ጎደናታት ድብዝዝ ክብልን ኣብ ጎድኒ ጽርግያታት ንመዋዓውዒ ዝትከል ዓበይቲ ታፔላታት እውን ብተመሳሳሊ ክንዲ ባውዛ ደብዛዝ መብራህቲ ክጥቀም ከምኡ ንሓያለ ሰራሕተኛታት ካብ ሚያዝያ ዝጅምር ኣብ ሰሙን ብውሕዱ ሓንቲ መዓልቲ ኣብ ገዛ ኮይኖም ክሰርሑ ተሓቢርዎም ኣሎም ኢራን ንቐንዲ መተሓላለፊ ነዳድን ጋዝን ዝኾነ መጻበ ሆርሙዝ ብምዕፃዋ ብኸቢድ ካብ እተሃሲ ሃገራት ሓንቲ ግብፂ እያ መጻበ ሆርሙዝ ካብ ዝዕፆ ዋጋ ነዳዲ ቅድሚ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ደብዳብ ምጅማርን ንሓደ በርሚል ነዳዲ $64 ዝነበረ ሕጂ ግን ንሓደ በርሚል ነዳዲ ልዕሊ $100 በፂሒሎም ንኹሉ ምንቅስቓስ ቁጠባ ነዳዲ ወሳኒ ትራ ስለ ዘለዎም ኢራን መጻበ ሆርሙዝ ምዕፃዋ እንተቐፂላቶ ዋጋ ምግቢ መድሓኒትን ካልኦት ሃለኽቲ ነገራት እውን ክውስኽ ከም ዝኽእል ዝግለጽ ዘሎም ግብፂ ዋላዳ ኣብቲ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ኢዳይ ትሕወስ ፀዓት ንምርካብ ካብቲ ካብ ማእኸላይ ምብራቕ እትሽምቶ ጋዝ ዝተጻረየን ዘይተጻረየን ነዳዲ ስለ ትምርኮስ ሓንቲ ካብተን ብቐጥታ ብምዕፃው መጻበ ሆርሙዝ ዝህሰያ ዘለዋ ሃገራት ኮይና ዘላ ቀዳማይ ሚኒስትር ግብፂ ሙስጠፋ ማድቦሊ ብቐዳም ኣብ ዝሃብዎ መግለጺ ግብፂ ንፀዓት ተውፅኦ ገንዘብ ምስ ናይ ጥርን ብምንፅጻር ልዕሊ ብዕፅፊ ምውሳኹን ወርሓዊ $2.5 ቢልዮን ተውፅእ ምህላዋን ኣፍሊጦም ኣለው መንግስቲ ግብፂ ኣብያተ ምግብን ሻሃን ብእዋኑ ክዓፅዋ ኣብ ዘውፅኦ ሓድሽ ሕጊ ነተን መስሕብ በፃሕቲ ዝኾና ትካላት ኣየእትውን ግብፂ ካብ በፃሕቲ ሃገር እትረኽቦ ኣታዊ 10 ሚእታዊ ካብ ቁጠባኣ ከም ዝሽፍን እዩ ዝንገር እንተኾነ ሓያለ ከም በዓል ማሪዮትን ኮስሞፖሊታን ዝበሃላ ፍሉጣት ሆቴላት ንማዕኸን ዜና RFI ኣብ ዝሃቦ ቃል መብራህቲ ክጠፍእ ይኽእል ብምባል ዓማዊል ንምቕባል ዓበይቲ ጀነሬተራት ኣዳልየን ምህላዋን ገሊፀን ኣለዎም መንግስቲ ነቲ ሰራሕተኛታት ኣብ ሰሙን ሓንቲ መዓልቲ ካብ ገዝኦም ኮይኖም ክሰርሑ ዘውፅኦ ሓድሽ ሕጊ ንሰራሕተኛታት ሕክምና ኣብያተ ትምህርቲ ፋብሪካታትን ዘይምልከት ምዃኑ እውን ተገሊጹሎም 20 ሚእታዊት ካብ ጠለብ ነዳድን ጋዝን ዓለም ብመጻበ ሆርሙዝ ዝሓልፍ ኮይኑ ምዕጻብ ዝመጻበ ኸ ኣብ ብዙሓት ሃገራት ዓብዪ ቅልውላው ፀዓት ፈጢሩ ይርከብ ፕሬዚዳንት ዶናልድ ጄ ትራምፕ መጻበ ሆርሙዝ ንምኽፋት ነተን ብኡ ዝሓልፋ መራኽብ ድሕንነተን ንምሓስን ከም ሃገራት ኪዳን ሰሜን ኣትላንቲክ ሃገራት ኤሮፓ ጉቡእና ያበርከታን ክብል ብተደጋጋሚ ተሰሚዑ እዩ ኢራን ንመጻበ ሆርሙዝ ካብ እተዓፅዋ ኣዝየን ውሕዳት መራኽብን በቲ መጻበ ሓሊፈን ንሰን እውን መራኽብ ናይተን ምስ ኢራን ጽቡቕ ርክብ ዘለወን ከም ሃገራት ቻይናን ህንድን ዝኣመሰላይን ታይላንድ እውን ብቐዳም ኣብ ዝሃቦቶ መግለጺ እተን ኣብ ወሽመጥ ዓረብ ነዳዲ ጽዒነን ተዓጽየን ዘለዋ መራኽብ ንመጻበ ሆርሙዝ ንኽሓልፋ ምስ ኢራን ከም ዝተረዳድኣ ኣፍሊጣ መንግስቲ ግብፂ ድሮ ታሪፍ ነዳዲ ዋጋ ህዝባውያን መጓዓዝያን እውን ወሲኺ ኢሉ ብተወሳኺ ብዙሕ ፀዓት ዝወስድ ፕሮጀክት መንግስቲ ከዝሕሎን ምንቅስቓስ ብመንግስቲ ዝውነና መኻይን እውን ብሓደ ሲሶ ክንክን ምዃኑ እውን ሬቶርስ ሓቢሩሎም ባርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልናይ ሓበሬታን ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም